المسافة لازم نخليو المسافة بين بعضنا على الاقل 15 متر. الله يستركم، هذه راهي المصلحة تاعنا كل، ماشي غالية وحدي، المصلحة تاعنا كل. المسافة برك نخليو المسافة جماعة. جماعة شوية. مرحبا بكم عندنا هنا في راس الواد سوق الزوالي. هذه المبادرة راهي ماهيش تاعي وحدي، مع الاخوة اللي راهم مشاركين معنا، نشكرهم ثاني. وبالمناسبة هذه احنا هذه سوق الزوالي، هذه المبادرة درناها من اجل الناس هذو تاع الدخل الضعيف ومن عديم الدخل والناس الزواوله، باش نجيبوا السلعة هذه من سوق الجملة ونبيعوها كما نجيبوها، يعني بدون فوائد. هذه نعاودها ونكررها، رانا نجيبوها ونبيعوها بدون فوائد، يعني باش نديروا هذا شهر الرحمة، خاصة في الوقت هذا اللي راه جادنا فيه المرض هذا. ربي يعافي علينا ان شاء الله، وربي يشافي مرضانا ان شاء الله. وبهذا نزيد نقدم تعازينا للطبيبه هذه بوديسه، الاخت المرحومة، ربي يرحمها ان شاء الله. الناس هذا اللي يعاوننا يعني الزواليه، يعني والناس قالها الاخر، هذا شهر رمضان شهر التوبة والغفران، ويعني ونشكر هذا السيد اللي دار هذا السيد الحسين. خويا احنا رانا دايرين المبادرة هذه، رانا نعاونوا في الناس، انا باتوا سهرانين، باتوا نعدوا، باتوا نستيكيو، والحمد لله رانا دايرين اسعار معقولة للناس، وان شاء الله الزوالي سنا راه عقب رمضان تاعو مليح. ونشكركم على الزيارة هذه.